سويت لكم هاي رجلين الدجاج اللي وعدتكم بها. شوفوا لي شلونها. سوينا لكم اليوم رجلين على اصولها. لكم مقطع صغير، قلت لكم اذا تحبون رجلين الدجاج راح انزلها لكم. كلكم كتبتوا لي بالتعليقات: شيف علوات، اكتب علوات نزلها لنا، لان احنا نريد طريقه وصفتها. ملاعق زيت، نضيف البصل ونضيف فوقان رجلين، ندير قرنفل، فلفل اسود، هيك حمسه خفيفه على مود شنو؟ من اكل شوية الزفره. ملعقة طعام بهار الدجاج مشكل، نضيف ورق غار. ورا ما اعطيناها الحمسه ندير المي اي بهذا المستوى الاشكال. ورا ما فار عندنا ال soup شويه، نقش هاي الزفره كلياتها. 4 حبات من النوم بصل. عملت عندنا هاي الرجلين الحبايبه، راح نطلعهن، راح نحمسهن بالصوص المعدل. نضيف ثوم مقطع، رجلين، صوص مال الرجلين كلش ضروري. ملعقتين كوب دبس الرمان، ملعقة كوب كجب، ملعقتين كوب صوص، كوب بابريكا. هين خلطة معدلة كملت عندنا بهاي الطريقة. بسم الله.